صباح الخير، صباح النور، صباح الرباح وصباح التيسير. كي صبحتوا كبدات ديالي؟ كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير وعلى خير. اليوم الجمعة وهذا صباح الجمعة، جمعه مباركة عليكم. كنتمنى تدخل عليكم بالصحة وبالعافيه وبطول العمر وبكل ما كتمناو ان شاء الله. في الحقيقة البنات، هذا الاسبوع كامل وانا شهية الماكلة مشات لي نهائيا. داكشي علاش فقت، توضيت، صليت اللي قبل، جيت نيشان للمطبخ باغا نعمل كيكة وغنعمل عصير برتقال. علاش؟ حيت الشهية ديالي عاطياني على المبردات، على الحاجة باردة والحاجة خفيفة. ما بقاتش عندي الكان ناكل الرغيفه، ناكل الخبز مدهون وهذا الشيء هذا، نسكافيه وهذا الشيء هذا. ما تضحكوش عليا، عاد تقولوا لي صباح على الحالة على الصباح. هادشي اللي عطا الله البنات. عرفتي واحد درجه الحرارة واصله 41، صافي الشهية الماكلة بدات كتمشي. غير والله العظيم البنات، شوف كاملي في السعودية، ولكن لاول سنة فحال هذا الوقت كيلقاني انا راني في السعودية، وكيلقاني انا هذا الوقت باقا في السعودية، باقا ما هبطتش للمغرب، وانما كتكون باقي ما سخنش الحال فحال اللي سخون دابا. ما شاء الله تبارك الله، الحال سخن على بكري والدنيا صيفت على بكري. داكشي علاش بحال عاد كنعيش الاجواء ديال الصيف، حيت انا ملي كيسخن الحال كنهود كنهرب في حالي للمغرب، ما كنعيش هاد الاجواء هادي. والحمد لله على كل حال، واللهم اجرنا واجركم من نار جهنم. شاركت معكم البنات كيكة بنكهه الاوريو، كيكة عادية البنات بحال اللي كتعملوها دائما في الديور ديالكم. 4 ديال البيضات، كاس الزيت، كاس السكر، vanille، الخميره، الطحين حسب الخليط. غير انا في عوض دانون او زبادي فانا حطيت عصير ديال الشوكولات باوريو باش تجيب النكهة ديال الاوريو، ودخلتها للفرن. دخلتها للفران وقلت في هذا الوقت اللي هي كطيب فيها نشارك معكم واحد المشتريات شريتهم البارح. وكيف جبتهم جيت عيانه، خليتهم في البلاستيكه ديالهم، ما رتبت ما حطيت ما والو، قلت غنشاركهم معكم. شريت هاد الاكواب البنات للحلا، المكسرات، ال salade de fruits، انا عجبوني مزيونين. وثلاثة الحبات ب5 ريال و75 هلاله، خلاها البنات. صافي خديت جوج ديال كولكاطا البنات ديال الفحم، جربوه ردوا عليا غزال. شريت كولكاط ديال الشهد، شريت جيل ديال الشعر. وهنايا البنات شوفوا شنو لقيت، شوفوا شنو لقيت البنات. الصابون البلدي كمل قرايته، صابون البلدي سائل بالنكهه او باللون ديال دم الغزال، وكاين حتى ديال النيله. ما تبقاوش تجيبوا معكم من المغرب الصابون البلدي، الصابون البلدي ولا موجود هنايا. هذا ما كان البنات. وهنايا شريت المساحات او المناديل المبلله wipes ديال ميرال. انا هذا البنات كنستعملوا الميرال، كتستعملوا تشاهد، كتديه مع المدرسة، ضروري يكون في الماليطه ديالها. تنتوما الا عندكم وليداتكم كيقراو في الابتدائي او لا هذا، ضروري يحطوا ليهم les lingettes في الماليطه ديالهم البنات. كينفع لواحد الدرجة ما تصورش على البال. المهم بنات كنشري انا الكمية وكنحطو، ما كيعجبنيش ديك دابا وساعة شري دابا وساعة شري. وفحال كيقول راجلي كيقول لي ليك ولي الزمان، اشتري كمية ليك ولي الزمان. دائما 3 الباكيات 4 الباكيات، الله يخليه ليا والله يحفظه. دائما ولفني هاد القضية، حتى انا ولات عيني كبيرة ملي كنمشي كنشري كمية وكنقول يلا خليها لي ولي الزمن. هنا كيكة ديالي طابت البنات. شوفوا البنات ملي تخرج من هذا، ملي تخرج من الفرن، سقيوها بديك الحليب بالشوكولات اولا الحليب باوريو باش كتزيد النكهة تعطيها. انا البنات ما بغيتش نسقيها، علاش؟ حيت راجلي عيا ياكلها معنا وراجلي diabétique، فانا ما بغيتش نحليها بزاف. الا لاحظتوا انا حتى السكر ما عملتش بزاف، عملت غير فنجان صغيور، اما هو normal خصني نعمل كاس ديال السكر، فانا كنعملها ناقصه الحلاوة حيت هو كيتسقط معنا مرة مرة. هذا ما كان. عدلت الليتشين وجيت. وهنايا البنات وانا كنوجد وانا كنحط قدامي سورة الكهف باش نبقى نقرا معاها، لان خصوصا النهار ديال الجمعة بعض الخطرات رجعت يا ربي تسمح لي ما كنلقاش ديك الوقت اللي غنجلس ونشد المصحف وغنقرا سورة الكهف، وباش ما نبقاش بلا ما نقراها فانا كنشعلها كنحطها قدامي وكنبقى نعاود نقرا معاها في وسط المطبخ مع الشيخ هو كيقرا. كبيدات ديالي. ودابا جيت باش نشارك معكم واحد الطلبيه وصلتني الحلقة، حليناها انا وشهوده، ما قدرناش اننا نتسناو ياك شهوده؟ إيه. قدروش نتسناو حيت كاينين شي حاجات شهوده هنا كان ضروري انها تاخذها، كانت واحد المطاره ديالها. المهم وبغيت نشاركها معكم، قلت بما انه اليوم الجمعة والدار مجموعة. الحمد لله يا ربي، وما عندناش شغل بزاف. غنشاركوا معاهم هاد الطلبيه. انا هاد الطلبيه هادي كنسميها خرابيط، حيت فيها اشياء مهمه، فيها اشياء صغيرة ولكن من واحد الناحية مهمه. بالحق ما عندي يمكن فيها حتى شي حاجه، ما عندي انا في الطلبيه حتى شي حاجه. كل شي الطلبيه هذه ديال شهد وميرال، واغلبيه الاشياء يمكن ديال ميرال. المهم غنبداو اول حاجة الصبيبطات اللي كنت déjà كومونديت الميرال. هاد الطلبيه البنات من موقع هاي بيبي، وكنت déjà انا شاركت معكم في قبل الولاده، كنت شريت الصبيبطات من الخلوق حتى العام، كلهم صغاروا عليا. شريت عام و6 شهور، ودابا شريت عام العامين. هنايا البنات هاد الصبيبط هذا في الذهبي. البنات انا كل لبيسه شريت ليها هذاك ديالها. هانتوما شريت هذا، هانتوما بنات هذا في الذهبي. شريت هاد سبردينه هادي بقيت مغنى انا والزوج الكريم، هو كيقول لي ديال الاولاد وانا كنقول له ديال البنات. المهم الاسود والحمر كيمشي للبنات والولاد. ها هي sportive. خديت كذلك هاد الصبيبط هذا البنات، هانتوما ها هما البنات. ال qualité ديال الصبيبطات ديالهم كيحمقوا، الجلد ديالو كيحمق ديال هذا هاي بيبي، الجلد ديالو كيحمق. كيف قلت لكم بنات هاد الصبيبطات ديالهم qualité ديالهم زوينه. خديت ليها هذا. شوفوا البنات انا كل لبيسه خديت ليها واحد. هذا خديت جوج ديال البويض، هذا خديته ديال الاستعمال دائما، هذا خديته عجبني. هانتوما هذا كيمشي مع التقيشرات ديالو، ها مع شي هذا، مع شي كسيوه هيدا قصيصه صيفيه. ها خديت له هاد التقيشرات هادو، خديت له هاد التقيشرات هذا مع هذا. ديك الساعة البنات عطيوني الراي ديالكم. نشوف ها خديت كذلك هاد سبردينه هادي في البياض البنات، ها هي سبردينه في البياض، هانتوما شوفوها. ما عرفتش هكا هكا. هانتوما البنات sportive هذه déjà كنت خديتها ليها ملي كانت صغيرة وعجبتني، ورجعت طلبت نفس الموديل. شوفوا واش باقي شي حاجة ديال الصبيبطات. باقي. خديت هاد الكحل هذا اسود، ها هو البنات. انا كيف قلت لكم كل لبيسه خديت ليها الصبيبط ديالها. ها انتم شوفوا على حلاوة البنات، شوفوا على حلاوة. هاد الاسود هذا خديت، هاد الاحمر واحد كسيوه في الحميمة شريتها ليها، ما عمري ما لبستها لها على السبه انها ما عندهاش الصبيبط ديالها. خديت هاد الحميمر هذا، ها هما. خديت هاد الصبيبط هذا د الولاد البنات، انا ما خديتوش الميرال، انا عجبني خديتو الولد لوسي، خديتو الولد لوسي صغر من ميرال شويش. هذا خديتو الولد لوسي، هذا ولادي اللون ديال الولاد. شنو اخر البنات؟ انا كيبقى تعجبني الحاجة كنبقى نطلب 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 حتى كنسى شنو طلبت. خديت هاد الصوفيطمه ديال القطن، ها هي. ال qualité البنات ديال الحويجات ديالهم مزيونه مزيونه بزاف بزاف. انا دابا من الولادة دابا وانا مجرباها. ها نتوما خديت هاد الكاميسيته هادي الصيفية، كيعجبني نخليها في الدار هكا في الصيف، ما نلبسها الحوايج لا والو. خديت هادي. هذا البنات خديته بالحق ماشي لدابا، هذا حتى يبرد الحال ان شاء الله يا ربي، لان اصلا خديت الطايه ديال 18 شهر عامين. ها انتم ما بين 18 و 36. بالنسبة لهادو البنات ملابس داخلية ديالي انا شريتهم من راسي. شنو اخر؟ هذا سبيدو حتى هو سبيدو كيجي لاصق حتى هو الميرال. وشريتو وافي باش لما لبساتوش في هذا الوقت هذا ديال الصيف تلبسو ان شاء الله في البداية ديال البرد. هادو البنات تقشرات. بالنسبة للبنات لهادو راه كل وحدين، ها نتوما شوفوا كل وحدين كيطلبوا بوحديتهم بالرقم ديال الكود ديالهم بوحديتهم، ماشي نفس الكود، ماشي كيمشيو مع بعضيتهم. ها خديت لها هاد الابيض هادو على حساب دوك الصبيبط في الابيض، خديت ليها ال rose الا كنت غنلبسها كسيوه في ال rose مع الصبيبط في الابيض، ها هما. وعجبني هاد اللوين هذا حتى هو، هذا حتى هو خديتو ليها. شنو اخر؟ دابا واقيلا غنبداو بشهوده. لا بلاتي ما غنبداوش بشهوده دابا. هانتوما ديت هاد الرداعه هادي ديال الماء هذا. شو شهجيه توريني شنو ديت لها. حنا باقا فينا شوية ديال الغيرة وضروري اللي شريناه من هنا نشري من هنا. فهادي البنات ديال الماء ديال شهوده، ها هي في ال rose، وهذه في الاخضر. علاش؟ حيت ميرا هذه ديال الشهد، هكا شهد ديالك على قبلها فتحات الطلبيه وجبداتها هي الاولى. انا اخذت اول بصحتك. هذه ديال ميرال ديال الماء، وعندها الغوزات بزاف، داكشي علاش ديت ليها هاد اللوين هاد الخضيضه هذا. هذه البنات شحال من خطره كنعدل ليها الماكلة، نعدل ليها مثلا الخضرة بالفرشيطه هكا مع مفعوسه مع هذا مع الفرماج وهذا، وكتاكل لي شوية ما كتبغيش تكمل. هي من النوع اللي كتاكل وخصها ترتاح شوية عاد تكمل الماكلة. في داك الوقت كتكون ديك الماكلة بردات وكنضطر انني نرميها، يا ربي تسمح ليا. فانا طلبت هذا تيرمو، هي بواطه، شوف هي بواطه وهي تيرمو، ها هي بواطه هي تيرمو، يعني سخن كيحافظ على الماكلة تبقى سخونة واحد المدة صافي. وكتغطيها هكا، والمغروفه ديالها مزيونه بزاف. شنو اخر؟ هذا عجبني، هو ديال البرد ولكن خديته يعني اصلا ملي يجي البرد نستعمله. هاد الطريبش هذا ها هو، هذا ها هو طلبته نميرال. شاهد عندها في حاله في الحمر. دابا جينا نشهوده. عرفتي البنات، انا عقولوا لي شكون اللي في حالي، خصوصا في هاد les commandes. شوفوا هنايا انا طالبه جوج ديال الردعات، انا اختاريت هذه هي الاولى ياك، حيت ما لقيتش ال rose. من بعد ملي لقيت ال rose اختاريت ال rose على اساس غنرجع وغن supprimer هذه، نسيت ما سيبريميتهاش وجاو بجوج الخضيضر وال rose. ها هما جويجات، هما بجوج بيهم ديال الماء، بجوج بيهم نفس الشكل، يعني على اساس انني راني غادي صافي ملي اختاريت هذه غنرجع وغن supprimer هذه، غنخلي هذه صدقت خليتهم بجوج، ماشي مشكل ماشي مشكل، الخير كينفع. شوف انا من النوع اللي مولوعه بالرداعات، كيعجبني يكون عندي ردادع في الاشكال. هذه تشهوده انا نحبه مرة. شنو اسمه هادو؟ نيديكول. نيديكول، هادو تشهوده نيديكول. كذا كيف نقول؟ عندك ال bandeau ديالهم صح؟ ايه. تو طاحوا اثنين ولدات منه. وهادو ديال من؟ ديالي. شكون انتي؟ انا شهد الاميرة. ايه يلا بلاتي انا والله لا بلاتي بعد يدك باش نتفاهموا. هذا ايش الشرط اللي قلت لك طلبتهم بشرط ايش؟ يعني شنو الشرط باش نطلبهم لك؟ هادو حلقة البنات les boucles، les boucles البنات. لا خلي بعدي شوي، بعدي ورا، بعدي ورا. يلا قولي. بشرط يعني نسوي كتابي تكتبين كتابه كلها. كتبتي الكتاب، خلصتي الكتاب ولا باقي؟ باقي يعني. ها شوفوهم يا حبايبي، وهي ما راح تاخذهم. شهد لا ها شوفيهم ورجعيهم هنا. البنات بشرط عليها الكتابة، تكمل الكتابة ديالها تاخذهم. ما كملتش الكتابة شنو غنديروا بهم؟ الا ما كملتش كتابتها غنديرهم توزيعات وغنفرقهم على البنات في القسم كامل، كل عندهم. المهم انا قلت لك. والثانية البنات طلبت ليها هادوك الحوالق البنات، هادوك حويلقات طوينكات. وهادو البنات راه ماشي انا اللي كنختار هاد التخربيق هذا، هي اللي كتختارو. انا عي عبد المأمور. ماما ايس كريم مفضل. شوف، وهادو باقا ما شفتهم، اول دابا عاد تشوفهم. شفتيهم صح؟ هادو عرفتي ديالاش؟ هادو شرطهم، عرفتي شنو هو؟ هادو ديال ها هادو الخواتم البنات، هادو الخواتم الذهب. خلاتها شهوده. اسمعي، هادوك مقابل الكتابه، تخلصي كتابتك كلها. هادو مقابل القران. انا عارف. المهم هادو مقابل القران البنات، انتم شاهدين. هادو مقابل. انا خلصت الاول كتاب القران، الحين انا في الثاني، باقي سورة جديده. ايوه يلا شوفيهم ورجعيهم. انا اختار كذا. وهادو البنات، وهادو هاد les boucles ديال الشعر كنعملهم ليها بهم القرينات، ها هما. اما عندك ما يتسالى، طالبه داكشي قريب لدوك الحويلقات، طالبه les boucles بحال الحويلقات ياك. وهذا الطربوش، لان البنات دابا الشمس حارة وكنخاف عليها ملي كتخرج في استراحة ولا هذا، فهذا شريتو ليها على عشان الشمس قوي على عيني. ايوا عشان الشمس قوي على راسك وعلى عينك. اي واحد في نظارات. طلبنا نظارات خليتهم وقيله في السيارة ديال ميكي ماوس، خليتهم في السيارة خلاص. يلا بعدين ناخذهم. المهم البنات هذه هي الطلبيه ديالي البنات. كيف قلت لكم هي خرابيط، على قد ما هي خرابيط على قد ما هي حاجات مهمة. وبالنسبة علاش طلبت صبيبطات بزاف الميرال، باش نبقى نبدل ليها البيسات ونبدل ليها الصبيبطات، و même temps تعلمت تمشي لي بالصباط، حيت دابا بدات عاد تبدا تمشي، ولكن في الوقت اللي كنلبسها الصباط في رجله فهي كتختار انها تحبو احسن من انها تمشي.